راح ندير المكياج تاعي معاكم. انا une personne ما ديرش بزاف maquillage، généralement انا simple وقليل وين نستعمل ال fond de teint، بصح كي نستعمل ال fond de teint نستعمل هذا ديور. اليوم رانا راح نقول لكم علاش النساء ما يلزمش يخرجوا الرجال من الغرقه، مش من العرقه. انايا toujours من الناس اللي كنت نامن بالجي واحد ولا تتعرفي على واحد ما عندوش الامكانيات المادية اللي عندك انتيا، بصح يلزم يكون راجل. ال problème c'est que ما تقدروش ديروا الثقة في مشاعر الناس، المشاعر متغيرة. ايلاينر وزدت ال ricil و bien sûr انا شوية fard à joues، هذيك ما كان جاني الخوف انه نتزوج واحد ولا نرتبط بواحد ولا نحب واحد امكانياته المادية تكون اقل من الامكانيات المادية ديالي، وبالتالي يجي نهار وين هذا السيد يدور عليك كي يشبع ويدور ولا يترفه ولا تطلع به يقلب عليك كيما راهم يديروا بزاف الناس. هاد العفسة دايرت لي ال choc وخايفة تما، ما على باليش est-ce que تتزوجوا وديروا النية même si كان واحد عندهش دراهم ولا non. هذا درته من Benefit، راني خمم ندير هذا lip gloss ولا الزيت. المكياج تاعي ال simple اللي ما داش même pas 5 دقائق بالريحه تاع الشعر. واش رايكم بنات في المكياج تاعي اللي vraiment simple و naturel؟